عليكم ورحمة الله وبركاته. باسات بتيجي بنزين 1.8 تي، يعني كومبي او ستيشن بسموها. هالسيارة جيبوها اليوم تضرب مارش بس ما بتدور. نشوف العطل مع بعض. هلا بنعمل سكانر، ناخد الموتور، نفتح الكونتاكت ما ننسى، ونقول له اعطيني شو في عندك اخطاء. ريد كود. في عنا هون شغله مهمه، هوبت ريلي، يعني الريلي الرئيسيه تبعت الالكترونيك تبعت الالكتريك. اوكي، اما بيهمني هاللي فوق، هيدي بيهمني اهم هلا، لانه مثل ما حكينا هون هذا الضوء تبع الانجن منه مضوي الاصفر. بعتقد انا هدول مع بعضهم. حنشوف الخريطة ونبرم على هالريلي ونشوف شو قصتها. خليكم معنا. كالعادة هيدي هي السيارة، بتبلش من 2007 لل 2000 بنزين، والموتور كود هو اهم شيء عندي انا. اوكي، هون 1.8 لتر السي سي تبعه، وهذا من شركة البوش. نلاحظ هون اذا بنقرب الماوس على هيدي هون بنلاقي مكتوب هوبت ريلي. بشغل الريلي هو هذا ال 65 اللي جاي من الكف من العقل، بشغلها لهيدي، وهي اخذ كهرباء من فوق على ال 15 جاي لهون. تمام. وال30 هذا اللي خط الكهرباء مباشر، وقت اللي بيجي رسالة من هون لهون، هيدي الريلي بتعطي كهرباء لهذا الفيوز ولهذا الفيوز. فيوز بيروح على البخاخات، شفتهم؟ هذا هون البلوس، وهذا البلوس التاني بيروح على هيدي اللي هي لاد دروك، كمان بعتقد كانت مكتوبة معنا. هدول الفنتيل بسموه مثل والله ما بعرف شو اسمه مزبوط بالعربي. فنتيل هو الصمام، بعتقد الصمام اللي بيشتغل على الكهرباء على البي في ام سيجنال. تلاقي الفيوز كمان هون رايح على طرمبة البنزين، وهي اخذة بارد من هون. يعني ما ضروري يكون الريلي هي المضروبة، يمكن هدول الفيوزات بس. هذا السيارة قديمة كتير، والخريطة هون منا عاطيني وين الريلي وين الفيوزات هدولي. حشوف اذا بقدر لاقي بهون، اذا بنيجي زيشرونغز انن راوم حشوف وتابع الفيديو. هون مكتوب موتور شتويجت، يعني الكف 29. هذا بدنا نشوف شو قصته، لازم يجي عليه كهرباء. جينا هلا عليه لهذا، نقيس هون شو في. نلاحظ انه معطيني 1.5 فولت، 1.5 فولت، والكونتاكت مفتوح. اوكي، هو لازم يعطيني 12 فولت. بس لشوف اذا بسكر كونتاكت. فتحنا كونتاكت، شي منه مزبوط. هنشوف شو القصة. اوكي هلا بنعطيه هون بلوس ومنجرب. نشيل يدنا عن البلوس، راحت طفت. هلا بنشوف شو المشكلة، لأنه عم يعطيني 1 فولت. مثل ما حكينا إنه هذا الفيوز بيجي من الريلي. الريلي بتعطيه كهرباء، وهو بيوزع الكهرباء للكف. بدنا نبرم على الريلي وينية، يمكن يكون في كبل
او الريلي مضروبة او اي شيء. بنشوف القصة شو هي ونخبركم ان شاء الله. هلا هون فكينا الغطا هذا بيجي هون الغطا، ولقينا الريلي ليكا هيدي هي هون. نشيلها ونشوف هون اذا بنعطي بلوس مباشر بتوصل الكهرباء على هذا الفيوز ولا لا. هلا بنشوف. حكينا انا هلا حطيت لمبه هون الفوحص على الفيوز لهون ديركت. ايه بدنا نعطي هلا هون كهرباء على 87. هذا الخط ليكون اذا بنعطيه بلوس بنلاحظ هون الضوء. اوكي ضوء اصبح الخط من هون لهونيك 100%. هلا انا حاطط ايدي عليها هون وبدي احرك ايدي هون شوي. مني هلا اشتغلت ليك شايف ساعة بتروح. نلاحظ هلا راحت بالمرة. هيدي الريلي بدنا نجيب غيرها بس نجرب اذا هي وجاية هيك دروب مارش تشوف بتدور معنا. شفت شلت ايدي راحت. نخمل نخمل رجعت طفت. بدنا نشوف اذا فيها هيدي الحام تقوية الحام ولا لا، بس لانه عيني انا في الحام هون ميت شايفه. لاحظ علي، لاحظ هون بدنا نقوي له الحام وهذا. وخلصت البطارية هلا سبحان الله. في نقطة تانية هون، نقطة تالتة بنقوي الحامات تبعيته وبنجرب. هلا انا قويت الحام هون كانوا مبينين ميتين بالمرة، قويتهم كلياتهم وهلا بنجرب ان شاء الله خير. بعد ما لحمناها لهيدي حنحط الريلي محلها ونشوف الضوء هون. ضوء دور يا معلم. مخنقة هيدي. عرفت الكهرباء. جرب ضوء. والله ضوء. هيدي الريلي بدها غيار. قويت الحام انا وما مشي الحال. نفسه العطل هو ذاته. منا شايفين هذا الخط اللي هون، هذا هو رايح لهون لجوا. هذا هو ذاته هون. بدي احاول اقوي له الحام. وهذا انا حاولت انه هون قوات الحام هون، بس شكله كمان هذا منه اخذ مزبوط. حجرب نطفه مزبوط وقوي له الحام ان شاء الله خير. اذا ما هيك بيشتري واحد جديده، او بنمدله خط. فينا نحن نمدله خط من هيدي القطعه لهون كمان بيمشي الحال. الحام مزبوط، كان الحق علي انا. nobody is perfect. هلا اخذ مزبوط الحام وهلا بنجربها بالسياره ان شاء الله خير. رجعت ركبتها انا نجرب. اجت الكهرباء هون.
لله ماشي الحال. هنحرك الريلي هلا شوي نشوف اذا تطفي او لا. الحمد لله مشي الحال. حط له الغطا تبعه. ان شاء الله خير. نعمل لها دياجنوزا ونشوف اذا هلا الغلط راح ولا لا. مشان انه الشيك انجن هيدي اللمبه بعتقد هذا كان قديم ما كان موجود. لمبه الشيك انجن ما في منها. نرجع نجرب. نرجع بنجرب هلا باسات القديمه. الفيشه تبعيتها بتيجي هون حتى تبع الفريم الايد. تلمنا هي 99 فاريانت يعني ستيشن. نشوف الموتور كود اللي قلنا عنه هديك الساعات وين صار هذا. AMB. اوكي ناخد الموتور. لازم هلا بنحاول نعمل ديليت. بيقول لك هلا انه ما بقى في ولا عطل. ماشي الحال الحمد لله رب العالمين. هلا بنطبق السيارة وبنسلمها للزبون. نشوفكم بالفيديو اللي بعده ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.